بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. النهاردة إن شاء الله معادنا مع الكونكتيف تيشو ديس اوردرز. بإذن الله هنتناول كل ما يخص الكونكتيف تيشو ديس اوردرز من خلال المحاضرة دي، إزاي نتعامل معاها وإزاي نساعد في تشخيصها، وده هو الأهم. الروماتيزم أو روماتيك ديس اوردر هو ده umbrella term. المقصود بيه هو مرض بيصيب الجوينت كجزء من المانيفستيشنز بتاعته. يعني مش ضروري ان هو يصيب الجوينت بس، لا طبعا ده بيبقى systemic disorders بتأثر على حاجات تانية كتير، لكن إصابة الجوينت ده جزء مهم منه. نيجي بقى للترمينولوجي. يا ترى هي connective tissue disorder، ولا يا ترى هي collagen diseases، ولا يا ترى هي rheumatologic disorder؟ في الحقيقة المسميات كتير، لكن لازم نكون فاهمين المسميات الصح والمسمى نقدر نقول اللي مش دقيق. في بعض الauthors still insist إن مجموعة الأمراض دي بنسميها collagen diseases، لكن في الحقيقة أنا ما بفضلش، وauthors كتيرة جدا ما بيفضلوش الترم ده، لأن ده بيدي إيحاء لأمراض تانية زي الإهلر-دانلوس سندروم أو الأمراض اللي فيها genetic defect في الكولاجين نفسه. لكن روماتيك ديسيزز هيبقى أوقع، والأوقع جدا والمور ديسكريبتيف اللي هو الأوتو إميون كونكتيف تيشو ديسيزز. طيب نيجي ونسأل، يا ترى ليه المرض اسمه لوبس؟ ده سؤال وجيه جدا. لوبس باللاتيني معناها الذئب، وليه المرض ده اتسمى الذئب؟ طبعا دي يعني نقدر نقول لمحات تاريخية من أوروبا القديمة شوية أو العصور المظلمة في أوروبا، إن كان المرضى اللي بيصابوا باللوبس كان بيعتقد إن ده اتهاجموا بواسطة ذئب، إن في ذئب هاجمهم أو حاجة، وبناء عليه فهم بدأوا يطلقوا الترم ده اللي هو لوبس. ولوبس ده جنرال تيرم مقصود بيه mainly ثلاث أمراض أو ثلاثة سب كاتيجوريز، اللي هو الديسكويد لوبس والسب أكيوت كيوتينس لوبس والسيستميك لوبس إريثيماتوزس. في الحقيقة دايما بحب الرسمة دي جدا في محاضرات اللوبس، اللي هي الأهرامات الثلاثة. إن أنا دايما تبسيطا للأمر بنقول إن اللوبس يا جماعة هو ده سبيكترم. الموست بيناين بول في السبيكترم ده هو الديسكويد لوبس، وده كرونيك كيوتينس لوبس في الجلد بس. السيرولوجي عادة بيكون نيجاتيف فيه. عادة المرض ده لا يتعدى حدود الجلد، لا بيأثر على جوينت ولا يأثر على ليفر ولا كدني ولا أي حاجة. يجي الهرم الوسطاني أو الهرم الأكبر شوية، احنا عندنا entity اسمها السبكيوتينس ال اي، والسبكيوتينس ال اي بيبدأ يدخل ويتعدى حدود الجلد، فيبدأ نلاقي جزء من السيرولوجي يبقى بوزيتيف، ونبدأ نلاقي كمان الجوينتس تبقى افكتد، وصولا بالموست اجريسيف بول من اللوبس سبيكترم اللي هو السيستميك لوبس. وطبعا السيرولوجي هنا بيكون بوزيتيف بشكل عنيف جدا وبشكل متنوع زي ما هنتطرق بعد شويه. وكمان الاعراض او السيستمز الداخليه بتكون مصابه الى حد كبير، يعني في عرضه لاصابه الجوينتس، الليفر، الكدني، السي ان اس، الهارت. تقريبا كل اعضاء الجسم قد تكون عرضه للاصابه باللوبس. السلايد ده في غايه الاهميه. طالما الديسكويد ال اي هو مرض لا يتعدى حدود الجلد، ولا يسبب بوزيتيفيتي في السيرولوجي، ليه بنعتبره لوبس؟ ده سؤال وجيه على فكرة ولازم نسأله لنفسنا. في الحقيقة هو ليه ستيل احنا انسيستنج ان هو من السبيكترم بتاع اللوبس؟ سيمبلي لان السيستميك لوبس او الموست بروجريسيف او اجريسيف عفوا بول من اللوبس سبيكترم ممكن يبقى مانيفستد
باي كيوتينس ال اي. ده سبب. كمان ان الباثولوجي فيهم واحد، يعني انا لو خدت باثولوجي من الديسكويد ال اي ولا باثولوجي من حاله سيستميك ال اي بالسكين مانيفستيشنز بتاعتها، بلاقي الباثولوجي ذا سيم. وكمان علشان السبب الوجيه الاخير بقى انه كمان ان الديسكويد ال اي في احتمال انه يتحول لسيستميك ال اي. صحيح الاحتمال ده مش كبير، احنا بنتكلم في 5%، في بعض الاوثرز وبعض الاستاديز بتقول انه up to 10%، ولكن هو احتمال انه يتحول لسيستميك لوبس، وبناء عليه هو جزء من اللوبس سبيكترم. وهنا نبتدي بالديسكويد ال اي اللي هو الموست بيناين بول، وبنقول ان هو chronic inflammatory disorder بيأثر على الفيس والسكالب. وبناء عليه يعني صعب جدا الاقي ديسكويد ال اي كلاسيك، حالة كلاسيكية بره المكان ده. طب ولو لقيته، لا ده مش هيبقى اسمه بقى الكلاسيك ديسكويد ال اي، ممكن نسميه الديسيمينيتد فورم اوف ديسكويد ال اي. في كلينيكال كرايتيريا لازم نكون عارفينها جدا، ان هي البليك دي بتكون well defined واريثيماتس وسكيلي، ممكن تكون باتش او بليك، وطبعا of variable size، مش لازم حجمها يكون كبير ومش لازم يكون صغير. عادة البليك دي لو تركت بدون مناكزة هيبدأ يحصل اتروفي ويحصل سكارينج، وكمان بيجمنتري تشينجز، سواء هايبوبيجمنتيشن او هايبر بيجمنتيشن. وخلي بالك من الهايبوبيجمنتيشن بيكون مميز جدا في البيشنتس اللي هم السكين تايب 3 وسكين تايب 4، ان الهايبوبيجمنتيشن بيكون هايلي كاركترستيك فيهم جدا. اي مرض في الدنيا لازم لما نيجي ندرسه كويس ندرس الكاركتر بتاعه، المرض ده بيهاجم فئة عمرية قد ايه، ميلز ولا فيميلز، بيهاجم ريسز بشكل اكتر من ريسز، كل ده مهم جدا. فالديسكويد اللي ايه نلاقيه اكتر في الفورس ديكيد. الميل للفيميل ريشيو طبعا الفيميل اكتر من الميلز. كمان بيكون اعنف في الجماعه الافريكانز الافريكان امريكانز والافرو كاريبيانز، بيكون اعنف جدا، لانه كمان الهايبوبيجمنتيشن بيكون اوقع جدا زي ما قلت في السلايد اللي قبلها. حابين نتعرف بقى على البريدisposing فاكتورز. يا ترى ايه البريدisposition اللي ممكن يؤهل لحدوث الديسكويد اللي؟ يا ترى التروما مكتوبة، يا ترى الستريس مكتوب. مهم جدا الالترا فايولت، لانه من ضمن المانجمنت ان انا لازم ادي سان سكرينز سواء توبيكال او ايفن سيستميك. هل الانفكشنز may play a role؟ yes. الدراجز ممكن تبقى سبب؟ yes. وكمان السيزونال اكسسربيشن، وده بيعزز دور الانفيرومنتال اكسبوجر للالترا فايولت رايز كمان، الثيوري بتاعتها يعني. طيب بقى نرجع هنا للكلينيكال. احنا لسه من شويه قايلين ان هو بيبقى ويل demarcated erythematous plaque او باتش وسكيلي، والباتش دي بعد شويه بيبدا يحصل لها اتروفي، وبعدين بيبدا يحصل لها بيجمنتري يعني changes. فاحنا هنا في كلينيكال كرايتيريا، عندي 5 كلينيكال كرايتيريا ان انا لازم اشوف well defined erythematous patch او plaque، وبيكون عليها سكيلز adherent. ولو انا حاولت اشيل السكيلز دي ببدا اشوف what's called the tin tack signs، او في بعض الاوثرز بيسموها الستيبلينج، ان انا بلاقي follicular بلاجنج بالكيراتين واضح جدا بالعدسه المكبره او بالدرموسكوبي. بعدين ببتدي اشوف التلانجكتيزيا نتيجه الاتروفي اللي بدا يحصل، والسكارنج بعد كده بيبقى ايفيدنت وبياخد اشكال مختلفه على فكره، مش شكل واحد زي ما هنقول كمان شويه. بصوا معايا على الصورة دي، على مستوى عينك العادية خالص أنا شايف well demarcated plaque وعليها adherent scales، وبرضه من خلال عيني شايف red dots أو شايف إلى حد ما نقدر نقول تلانجكتيزيا. بداية الأتروفي في السنتر باينة جدا، والكالر كمان تشينجز، إنه هنا هيبقى فيه هايبوبيجمنتيشن باين.
يبقى في جزء كبير من الكلينيكال كرايتيريا باين بعين المجردة أو بخلال العدسة المكبرة even من غير درموسكوبي. على النوز موجودة ال well defined erythematous patch أو بليك وعليها adherent scales، واضح جدا إن في بدايات تكوين أتروفي هنا في الجزء اللي في النص هنا، والهايبوبيجمنتيشن بدأ يظهر شوية. كل ده كلينيكال كرايتيريا تخليني أشك جدا في الديسكويد ال اي. دي صورة لحالة ديسكويد ال اي تيبيكال، يعني جاية في sun exposed area، جاية في المالر اريا كمان، والديماركيتد erythematous patch. يمكن الحالة دي early شوية، فده يكون كويس جدا لو انت مايندد بيها. في السلايد اللي جاي هنشوف الدرموسكوبي بتاعها عامل ايه. هنا ده الدرموسكوبي بيوضح لي الحالة. الفوليكولار اوبننج واضح فيها الكيراتين واضحة جدا، كمان السكيلز واضحة وادهيرنت، يعني قصة الاستبلينج هنا باينة قوي بالدرموسكوبي. كمان التلانجكتيزيا واضحة جدا جدا. كل دي كرايتيريا ماشية مع الديسكويد ال اي. خلي بالكم هنا ان السكارنج مش بيبقى له شكل واحد، ممكن يبقى اتروفيك، ممكن هايبراتروفيك، ممكن يبقى كريبريفورم زي ما قلت لحضراتكم. وكمان خلي بالك من الصورة اللي على الشمال، الهايبوبيجمنتيشن واضح جدا ككومبليكيشن او البيجمنتري تشينجز زي ما قلنا قبل كده. هنا كمان واضح قوي البيجمنتري تشينجز او اليوكوديرما، السكندري اليوكوديرما واضح جدا، البي اي اتش، الهايبر بيجمنتيشن كمان واضح. يعني دي مثال حي جدا لتطور الديسكويد ال اي. وعلى فكرة التريجس والاكسترنال اير واحدة من الكومن سايتس للديسكويد ال اي. بالك كمان ان الكرونيك ديسكويد ال اي اللي احنا اتكلمنا عليه اللي فات ده الكلاسيك، في عندنا فيريانس ممكن نشوفها زي ال اي تيوميدس وزي التلانجكتاتيك ال اي وزي الروزيشيا لايك، يعني ممكن ميميك روزيشيا. فعلشان كده ال اي ده جريت imitator، تحطه في دماغك كده ان ده one of great imitators، وممكن ياخد اشكال مختلفة نوعا ما، فوعيك بيه يخليك دايما تلقطه بدري. اللي اتكلمنا عليه اللي فات هو الكلاسيك والفاريانتس اللي ممكن نشوفها. طب what about disseminated؟ الديسيمينيتد فورم هو بيتعدى حدود الهيد اند نيك زي ما اتكلمنا، لكن ممكن تفاجئ انه موجود في الليمس او الترانك، فلازم تبقى انت ال اي مايندد علشان تشخص الحالات دي، لانه مش اول حاجه تيجي في دماغك هيكون ال اي في الحقيقه زي ما هنشوف في السلايد اللي جاي. خلي بالك الديسيمينيتد ال اي بيجي اكتر في الومن، بالذات لو هم سموكرز. كمان عادة بيكون resistant to therapy، وبالتالي بيسبب psychological upset واضح جدا عند المرضى دول. شوف هنا بقى احنا قلنا ال اي ده جريت imitator بالذات لو طلع بره حدود منطقته، يعني لو بقى disseminated خلي بالك ده ممكن يشبه السورايسيس جدا، ده ممكن يشبه اللايكن جدا، البرورايجو ممكن يبقى بانيكولايتس لايك، ممكن تلاقي منه annular variant حاجة اسمها lupus erythematosus gyratus rubens، ودي حاجة نادرة شوية بس مذكورة في الأدب الطبي. وممكن تلاقيها just reticulate telangiectasia زي ال LE telangiectoids، فبالتالي هو great imitator زي ما قلنا قبل كده. ده مثال تطبيقي بقى على السلايد اللي فات، وإن ال LE ممكن يبقى great imitator. إن شوف الحالة دي بنت 19 سنة وجاي بريزنتد في الاوت بيشنت بالمنظر ده. لو انا من بعيد كده شفتها ممكن اقول لك دي حالة سورايسيس اندر تريتمنت، او سورايسيس حاطه ستيرويد شوية، لكن رحنا او جينا دي حالة سورايسيس كلينيكالي بالمنظر ده. لكن كده شوف السلايد اللي بعده، شوف هنا كده معايا. شوف الفيس عامل ازاي. هتحس شوية ان المالر اريا a little bit affected. كمان الثوراسيفورم بليكس مأثرة كمان على الاي براوز. طيب يعني احنا هنا قدام حالة ايه يا ترى؟
شوف كده معايا السلايد اللي جاي. الحالة كانت متحولة من الروماتولوجيست، والحالة متشخصة سيستميك ال اي، ومعمول لها كل السيرولوجي وتقريبا كله بوزيتيف. ايفن الكومبلمنت كمان كان قليل، ويعني ده معناه او بيشير ان الاكتيفيتي عالية في المرض ده، بدليل ان الاي اس ار اللي هو الريسنت اللي كانت عاملاه البنت كمان كان عالي شوية. فديت حالة سيستميك ال اي، ومانيفستد ازاي في السكين بالشكل اللي هو سورايسي 4 ببليكس بالمنظر ده. يعني هنا مراجعة بسيطة كمان للديسيمينيتد ال اي، ان هو ممكن يبقى له انيولار فاريانت، ممكن يبقى شبه البانيكيولايتس، ممكن يبقى شبه زي ما اتفقنا قلنا شبه السورايسيس، ممكن يبقى وورتي لايك. اشكال مختلفة جدا ومتعددة للديسيمينيتد، ممكن شبه الاكزيما. فكل دي اشكال مختلفة جدا للديسيمينيتد ال اي، فلازم تبقى انت ال اي مايندد علشان تقدر تكلينش الدايجنوزس او على الاقل تسسبكت. والباثولوجي اكيد هيساعدك كتير لو انت شكيت في حالة زي دي. طيب نبدأ بقى نتكلم على ال differential diagnosis. يعني هنا ال differential diagnosis هيبقى كالآتي. أنا عندي ممكن أفكر في الجيسنر، احنا differential diagnosis بتاع الديسكويد، ممكن polymorphous light eruption، ممكن sarcoidosis، ممكن جرانيولوما فاشيال، ممكن ليمفوسايتوما كيوتس، ممكن أبطو كمان الريم الريتيكولار اريثيماتوس ميوسينوزس. صح هي بتبقى affecting الشيست أكتر، لكن برضو ممكن تلخبطني في بعض حالات ال disseminated LE. فالديفرنشال ده should be kept in mind، والباثولوجي مهم جدا جدا لأن هو بيكسكلود معظم الحاجات دي. طيب احنا كده طالما جبنا بقى سيرة الباثولوجي، فلازم نبقى يعني minded بالباثولوجي بتاع ال LE. لو فتحت اي تكست بوك هتلاقيه داخل لك كده رص كده، وساعات في بعض ايفن الدكاترة زمايلنا اللي بيخشوا الفيرست بارت للماستر بيحفظوا شوية الايفنتس اللي بتحصل في الباثولوجي. فانا في الحقيقة دايما ليا شكل مختلف شوية. بلاش انسى الرصة دي، وخلينا نفهم الباثولوجيكال ايفنتس اللي بتحصل علشان you still remember forever الباثولوجيكال تشينجز في اللي عمرك ما هتنساها. لو فهمتها كويس جدا عمرك ما هتنساها لا خالص يعني، وتقدر حتى تجاوب عليها في الامتحان بشكل جيد جدا، بشكل كامل كمان لله، بس بشكل شبه كامل لانك فاهم كويس ايه اللي بيحصل في الباثولوجي. بقى الباثولوجي احنا عايزين نفهم فكرة الانترفيس ديرماتايتس عموما، مش ال اي بس، عموما يعني ايه انترفيس ديرماتايتس. في الحقيقة علشان أقول إن المرض ده بيسبب الانترفيس ديرماتايتس أو الانترفيس ديرماتايتس جزء من الحقيقة الباثولوجية بتاعته، لازم أشوف 3 حاجات تحت الميكروسكوب. أولهم لازم أشوف الكوفاكتيف ديجنريشن في البيزل سيل لاير أو الهيدروبيك ديجنريشن في البيزل سيل لاير. وده معناه إيه؟ ده معناه إن الخلايا دي بيبدأ يحصل فيها بالونينج، والبالونينج ده بعد كده يؤدي لديجنريشن أو سيل ديث في البيزل سيل لاير. وده بيحصل بسبب الانفلاماتوري اتاك. الانفلاماتوري سيلز هتبدأ تيجي كباند لايك تحت الابيديرمس على طول، او في الديرمو ابيديرمال جانكشن تحديدا، وتبدأ تهاجم البيزل سيل لاير، تضرب فيها جامد. فبالتالي اللي احنا بنشوفه انه بدأ يحصل لكوفاكتيف ديجنريشن، وبناء عليه ان في خلايا بتموت. ودي الحقيقة الثالثة اللي هي اللي احنا ممكن نسميها بقى الديد كيراتينوسايتس او الديسكراتوتيك كيراتينوسايتس او السيفات بودز او وات ايفر. هي كلها حقائق مختلفة او متباينة
لشيء واحد، ان هو الكيراتينوسايتس هنا بتبدأ يحصل لها بريماتيور ديث، وبالتالي بتظهر لونها احمر، وممكن تبقى موجودة في الإبيديرمس، وممكن تسقط أو تقع كخلايا ميتة في الديرمس، لأنه كمان البارير أو الديرمو إبيديرمال جانكشن أو بارير كمان بدأ يحصل فيه بايظ بسبب الانفلاميشن. فالثلاث حقائق دول بشوفهم تحت الميكروسكوبي، أنا بقول ده أنا قدام حالة انترفيس ديرماتايتس. وطبعا الحقائق الثلاثة مش موجودين بنفس القوة، يعني ممكن يبقى الانفلاماتوري انفلتريت عنيف جدا وباند لايك يغطي على الليكوفاكتيف بيزل سيلز مش هشوفها قوي، فده بيحصل في مجموعة أمراض. ممكن ألاقي البيزل سيل ليكوفاكشن أوضح والانفلاماتوري انفلتريت أقل، فده يحصل في مجموعة أمراض تانية، وهكذا. كمان بيعقب القصة دي انه بقى بيبدأ يحصل secondary changes في الديرمز، يبدأ مثلا يحصل له على سبيل المثال اتروفي، او بالعكس يحصل هايبرتروفي او كولاجين ديبوزيشن في الديرمز، او يحصل ميوسين ديبوزيشن، وده بنشوفه في ال اي. الابيديرمس بيحصل عادة في اتروفي نتيجة الانفلاماتوري كاسكيد اللي حصلت طول الفترة السابقة. بناء عليه احنا اتكلمنا قلنا ان الثلاث حقائق لازم يبقوا موجودين علشان اقول دي حالة انترفيس ديرماتايتس، لكن وجود الحقيقة بدرجة معينة هنبدأ according يعني لكده هنبدأ نعمل sub categorization للانترفيس ديرماتايتس. بمعنى لو انا بصيت تحت الميكروسكوب ولقيت الانفلتريت قوي جدا وعالي جدا ولازق في بعضه كده وجاي في الديرمو ابيديرمال جانكشن ومغطي على اللي هو الليكوفاكتيف ديجنريشن في البيزل سيل لاير، ففي الحالة دي أنا هقول دي حالة لايكينويد سبسيت اوف انترفيس ديرماتايتس. على النقيض لو الانفلاماتوري انفلتريت مش قوي قوي ومش متجانس ومتباعد عن بعضه شوية، فده هيخليني أشوف الليكوفاكتيف أو الفاكيولار ديجنريشن بشكل أوضح تحت الميكروسكوب، وبناء عليه هسمي الكاتيجوري ده vacuolar alteration أو vacuolar subset of interface dermatitis. وطبعا الانيميشنز اللي واضحة دي هي بتوضح قد إيه، يعني بتحاول تسهل عليكم شوية فكرة الكاتيجورايزيشن دي جت منين. فنبني بقى على على اللي فات، هنبدأ نشوف إن إحنا عندنا اللايكينويد سبسيت على رأسهم اللايكين بلانوس واللايكينويد دراج إرابشنز واللايكين نيتيدس. لكن الأمراض اللي بتعمل الفاكيولر باترن بتاع الانترفيس ديرماتايتس بيبقى الإريثيما مالتيفورمي، فيكس دراج إرابشن، الفيرال إكزانسيما، وتضيف عليهم بقى اللوبس إريثيماتوز. فده مهم جدا علشان يعني بس نفهم التقسيمة حتى جت ازاي وجت منين يعني. طيب وبناء عليه أنا لو عايز أشخص حالة LE أنا بتحرك في محاور أربع محاور. أول محور هو المحور الكلينيكي، clinical examination والكلينيكال findings اللي عندي. تاني محور هو محور الباثولوجي اللي احنا هنستعرضه او اللي احنا استعرضناه، وهنشوف الصور كده برضو بالاتش اند اي. تالت محور هو الاميونوفلوريسنس وده مهم جدا. ورابع محور هو السيرولوجي. فالاتش اند اي احنا بنبدا نشوف بقى بنطبق اللي شفناه او اللي اتعلمناه في السلايدز اللي فاتت. فانا هنا بمستوى عيني كده شايف الفاكيولار ارتريشن للبيزل سيل لاير واضح. الانفلاماتوري انفلتريت مش قوي لدرجة انه يعمل باند لايك، هو واخد الصفة اللي هي بيريفاسكولار اكتر، سوبرفيشال بيريفاسكولار.
شايف الميوسين ديبوزيشن بعيني المجردة واضحة قوي، مش محتاجة سبيشالستين كمان. لو حبيت اعمل سبيشالستين هعمل حاجة زي الالشان بلو. وكمان لو عملت بالهاي باور هشوف الثيكند بيزمنت ممبرين، ممكن كمان اصبغه بالبي اي اس واشوفه بشكل اوضح. فده كده الاتش اند اي بتاع اللوبس. لكن هنا احنا قدام حالة الاميونوفلوريسنس. الدايركت اميونوفلوريسنس انا خدت بيري ليجينال تيشو او بيري ليجينال بايوبسي، وبدات اعمل الاميونوفلوريسنس، فهشوف الاميونو رياكتنت اللي هو الاي جي جي ومعاه الكومبلمنت ديبوزيشن في الديرمو ابيديرمال ريجن، او في الديرمو ابيديرمال بارير او الديرمو ابيديرمال جانكشن. واضح جدا جدا اهوت قدامي، يبقى انا كده كمان الدايركت اميونوفلوريسنس بوزيتيف، واخد الباترن ده اللينير باترن ده، فده ماشي مع اللوبس. احنا اتكلمنا كده على كلينيكال فاريانس، اتكلمنا على الباثولوجي، اتكلمنا على فكرة الانترفيس ديرماتيتس، اتكلمنا كمان على الدايركت اميونوفلوريسنس هاو تو دو والانتربريتيشن بتاعه، ودلوقتي ميعاد العلاج. لو انا جالي مريض ديسكويد ال اي، انا لازم اول حاجه اتاكد ان مفيش underlying systemic ال اي. ازاي اعمل ده؟ لازم اعمل systemic review history وميديكال examination، اعمل سي بي سي واي اس ار واي ان اي كلاب، كسكريننج لاب تيست. لو لقيت البارامترز دي كويسه، مفيش بانسايتوبينيا، مفيش انيميا، مفيش ليوكوسايتوبينيا، مفيش حاجه، الاي اس ار ويز النورمال، الان اي نيجاتيف، يبقى غالبا انا بتعامل مع كيوتينس ال اي، كرونيك كيوتينس ال اي وديسكايد. هندي سان بلوك ليه؟ لان احنا قلنا في البريسيبيتيتنج فاكتور اليو في رايز. كمان ممكن احقن انتراليجينال ستيرويد بتركيز 5 مللي جرام لكل ملي، والتوبيكال ريتينويد كمان ده اوبشن معايا في العلاج. خلي بالكو انا هعرض عليكم كذا روشتة بكذا خطة علاجية، يعني نقدر نعتبر ان ده علاج مثلا خلينا نقول فورم A. طيب ممكن ندي حاجة تانية؟ طبعا ممكن. طيب ده فورم B من العلاج. لو افترضنا ان الحالة لسه early patch مش بلاك خالص، ومش هحقنها انتراليجينال ستيرويد، فانا هستعين بالسوبر بوتنت ستيرويد زي درموفيت. وبرضو معايا التوبيكال ريتينويد ده اوبشن ان انا اقدر استخدمه في العلاج. فدي روشتة رقم 2 تناسب بعض الحالات، خلي بالك من ده. نيجي بقى لروشتة رقم فورم سي او روشتة رقم 3. خلي بالك احنا ممكن نستخدم الكالسينيورين انهبيتورز في علاج ال اي ديسكويد ال اي، خصوصا لو الحالة، يعني افترض كده او عيش بخيالك ان الحالة دي نير تو ذا اي، فانا خايف مثلا ان كتر استخدام التوبيكال ستيرويدز يعمل لي اتروفي في المنطقة دي، او بلاش اتروفي، ممكن يعمل لي جلوكوما، ممكن يعمل لي كاتراكت، ممكن العين يكون عنده فاميلي هيستوري للجلوكوما والكاتراكت، وانا خايف يحصل له مشكلة، فهديله الكالسينيورين انهبيتور، فاقدر استعين بيه في الحالة دي كمان. هو السؤال، لو انا الحالة بعيدة عن العين وممكن استخدم توبيكال ستيرويد وممكن كمان توبيكال كالسينيورين انهبيتورز، خلاص which is better؟ امتى استخدم ده وامتى استخدم ده؟ ده سؤال عايزين بقى نجاوب عليه. بصوا كده في السلايد ده، ممكن يحاول يشرح لك شوية. لو انا بتعامل مع حالة بليك او هايبرتروفيك بليك شوية، ممكن استعين بالانتراليجينال ستيرويد او التوبيكال ستيرويد. طب لو انا بتعامل مع حالة باتش، يمكن ما يكونش في داعي للاستيرويد قوي، علشان احاول اتجنب الاتروفاينج افكت بتاع الاستيرويد، فممكن استعين بالتوبيكال
calcineurin inhibitors either tacrolimus أو pimecrolimus. شوف معايا السلايد ده وانت تفهم انا اقصد ايه. دي حالة ديسكويد ال اي موجودة فين؟ في اللور ايليد جنب الاي خالص. فاعتقد استخدام الاستيرويد هنا may be hazardous يعني. فاستخدام الكالسيونيورين انهبيتورز يعني ممكن يبقى a good choice. نيجي دايما بقى للسؤال المهم جدا، واتس نيو؟ ايه الجديد؟ ايه الحاجات اللي ممكن استخدمها في العلاجات بشكل اوقع يعني او بشكل جديد في الديرماتولوجي؟ طبعا عندنا حاجات توبيكال جديدة، وكمان في انرجي بيست ديفايسز جديدة زي ما هنشوف في السلايدز اللي جاي. طبعا الليزر، البلس داي ليزر والنو هاو بتاعه. البلس داي ليزر ستيل في نو هاو، واحنا محتاجين نعمل ستاديز عليه بصراحة كتيرة جدا، خصوصا في ال اي. في ستاديز طلعت وثبتت فعاليته في علاج الديسكويد ال اي. هل هو علشان بيستهدف البلاد فيزلز وبيعملها ديستراكشن؟ جايز. هل علشان الانفلاماتوري سيلز بيعتبر هو او بيعتبروا كروموفورز للبلس داي ليزر؟ وارد جدا. لكن في ستاديز بتقول الافيكاسي بتاعه واضحة في حالات الديسكويد ال اي. ودلوقتي بيتكلموا على التوبيكال سالبيوتامول كريم. طبعا السالبيوتامول درسناه في الطب ان هو دايما انهيلرز في حالات البرونكيال ازمه لان هو بيتا 2 اجونست. لكن في ريسنت ستاديز بتقول ان هو بتركيبه الكريم 0.5% كمان بيكون افكتيف في حالات الديسكويد ال اي. دي من الحاجات الجديده وواتس نيو. طيب بعد الواتس نيو بقى، يا ترى لو انا قابلتني حالة ريسيستنت اعمل لها ايه؟ ريسيستنت يعني ايه؟ يعني جربت اذر كل اللاينز اوف تريتمنت السابق ذكرها، جربتها في حالة ديسكويد ال اي وبرضه مفيش نتيجة. ستيل الليجن لسه اكتف، ستيل العيان مفيش كلينيكال ريميشن. فاعمل له ايه ده بقى؟ يعني زي ما انا كده حاطط في الصورة، يعني في حائط صد ضد الخطوط العلاجية السابقة. فهنتصرف ازاي؟ ده اللي هنعرفه مع بعض دلوقتي. بص كده في الروشتة دي، تقريبا نفس الروشتة القديمة بس مزود لك عليها ايه؟ بلاكينيل. البلاكينيل او الهيدروكسي كلوروكين مهم جدا، الانتي مالاريالز. يعني من اهم نقاط الجلدية اللي بتستخدم فيها الانتي مالاريالز هو اللوبس. فانا لو عندي حالة resistant discoid LE او disseminated discoid LE او حتى even subacute LE زي ما هنقول كمان شوية، هو الانتي مالاريالز هنا يعتبر الخط العلاجي محترم في استخدامه. طيب انا محتاج اعرف ايه الانتي مالاريالز اللي عندي في مصر وازاي استخدمها. ركز معايا بقى كده في اللي جاي. البلاكينيل، هنبتدي بالبلاكينيل. البلاكينيل اللي هو الهيدروكسي كلوروكين، وده الاسم الاشهر في مصر. التابلت بتبقى عيار 200 مللي جرام، خلي بالك من ده. احنا بندي بجرعة 6.5 مللي جرام بر كي جي، بس بين قوسين ايديال بودي ويت، يعني ما يجيلكش عيان وزنه 100 كيلو وتضرب في 6.5. لا، انت لازم تحسب له هو وزنه المثالي لازم يبقى كام. طب ودي نحسبها ازاي؟ في معادلات كتير لحساباتها، انا هعرض عليكم دلوقتي معادلة بسيطة جدا نقدر نطبقها بسهولة بدون كلكعة يعني. لكن لازم نحسبها ونضرب في 6.5 مللي جرام علشان نحسب الجرعة بالظبط. يوجوالي او الجرعة يعني تقريبا اللي بنمشي عليها هي 200 مللي جرام توايز. لكن لا، ممكن المريض يحتاج اكتر سنة او اقل سنة. فبيبقى ليها تريكس ان انا ممكن حتى ادي العيان 2 تابلتس a day، واليوم اللي بعده لا يبقى 1 تابلت، وبعدين اليوم اللي بعده 2 تابلتس اجين، وهكذا. لو هو وزنه قليل او محتاج جرعة وسطية ما بين الاتنين وواحد، يعني دي برضو تريكس ساعات بنعملها. بس مهم جدا انت تعرف ان احنا هنا بنضرب في الايديال بودي ويت. لكن هنا بقى معايا اللي هو الانتي مالاريال التاني، اللي هو الاليكسوكين او الهيدروكين.
اللي هو ده جرعة مختلفة تماما وتابلت مختلفة تماما. التابلت هنا 250 مللي جرام والجرعة 3.5 مللي جرام بالكي جي، برضه بالايديال بودي ويت. يمكن تواجده شوية قليل شوية، ده وده رخيص جدا على فكرة، لكن تواجده قل بنسبة رخصه أو حاجة الله أعلم. لكن هو الأفضل عادة منه هو الهيدروكسي كلوروكين أو البلاكينيل، لكن ساعات بنحتاج ده لو الهيدروكسي كلوروكين ريسيستنت هو كمان، فبضطر إن أنا change to other anti malarial therapy، يعني change لحاجة تانية علشان أضمن الإفيكاسي يعني. ده برضو مهم جدا. يعني هنا واحدة من ضمن الحاجات المشهورة في حساب الايديال بودي ويت، يمكن مش دقيقة قوي بس برضو حلوة تقدر تعتمد عليها في العيادة. أنا بحسب الهايت ان سنتيمترز بتاع العيان وبطرح منه 100 بيطلع لي رقم، وبعدين أطرح من الرقم ده 10% من الرقم ده، وده على طول يديني الوزن. وقدامك على السكرين واضح. ده مثال تطبيقي. لو افترضنا ان في مريض طوله 176، نطرح 100 يعني 76، اطرح منهم 10% يعني اطرح 7.6 تقريبا هيساوي 68 كيلو جرام. تضرب بقى في 6.5 مللي جرام لو هتستخدم بلاكينيل، او 3.5 لو هتستخدم هيدروكسي كلوروكين. اجمالا نجمل اللاينز اوف ثيرابي في حالات الديسكويد ال اي. الفيرست لاين هو السان بلوكرز والتوبيكال ستيرويد، الانتراليجينال ستيرويد، الكالسينيورين انهبيتورز. سكند لاين الانتي مالاريالز طبعا في حالات الديسيمينيتد ديسكويد ال اي او الريسيستنت ديسكويد، والسيستميك ستيرويد معاك. الثيرد لاين الاسيتروتين، الميزوتريكسيت، الثاليدومايد، المايكوفينوليت موفيتيل، والاي في اي جي. وبكده يبقى احنا خلصنا تريتمنت للديسكويد ال اي، وانهينا تشابتر مهم جدا في اللوبس اريثماتوزس وهو الديسكويد ال اي. خلصنا الكلينيكال، شرحنا الباثولوجي، اتكلمنا على ثيرابيوتيك لاينز اوف تريتمنت، وكده نهينا جزء كبير جدا من اللوبس. اتمنى تكونوا استفدتوا خلال الفترة اللي فاتت دي، وربنا يكرمنا بقى ونكمل ان شاء الله اللي جاي باذن الرحمن. انا هحاول اعملها in parts علشان يبقى الفيديو خفيف مش طويل، فانا هكتفي لحد كده، وفيه هيبقى بارت 2 في اللوبس، وبعدين نكمل بقية الكونكتيف تيشو ديس اوردرز ان شاء الله. وبكده يبقى احنا خلصنا البارت 1 من الكونكتيف تيشو ديس اوردرز، بارت 1 من اللوبس تحديدا. اتمنى تكونوا استفدتم استفادة كويسة. لو في اي further inquiries ممكن تراسلوني على الايميل بتاعي dr.ahmednuh@yahoo.com، او على جروب التليجرام اللي هو دكتور نوح ديرماتولوجي. شكرا جزيلا، والى اللقاء في فيديوهات قادمة ان شاء الله. شكرا.